السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم 17 شهر 7 2025، اللهم بارك. هذا نداء للسي عزيز أخنوش رئيس الحكومة، لحقاش الخوت الوزارة ما كايناش عندنا. ملي مشى عزيز أخنوش من الحكومة ما بقاتش عندنا وزارة، وزارة ديال الفساد اللي عندنا. السي عزيز أخنوش الله يخليك، راه الفوضى كاينة فزايز، الفوضى كاينه فزايز. الفلايك عطيتو لهم 8 د المية للبر حتى يكملوا الكوطه ديال زايز، عاد يطلعوا الفوق. والفلايك دابا خدامين في 16 mille، 20 mille، 30 mille، ما عندهمش الحق. وثانيا راه الناس كيجيبوا 600 كيلو ديال زايز، 500 كيلو، 600 كيلو، 400 كيلو، كيديكرايو 40 كيلو، 30 كيلو، باش ديك 700 كيلو ما يكملوهاش. حاليا راه كاينه الفوضى فين ما مشيتي، فين ما مشيتي. هاد الشيء راه الفوضى كاينه في الاقاليم الجنوبية والاقاليم الشماليه، كلشي في المغرب. كيجيبوا 200 كيلو، الفلوكه راه شدوهم في مودر، حتى هضرنا عليها عاد شدوها في مودر. ماشي غير هذاك اللي كاين تما، كاين تما 100 فلوكه ولا 200 فلوكه، كاينه في تيغرت الفوضى، كاينه في مودر، كاينه في جميع افتسن في المغرب. فلوكه كتجيب 200 كيلو، 150 كيلو، وكتقيد 40 كيلو. لاحوا الغرار في شهرين هادي باش لاحوا الغرار في البحر وبداو كيعمروا. والفلاك ديال الداخلة ولا ديال المهيري زوره فين ولا عريش، كلشي فين ما كانت شي فلوكه راه كاينه contrebande. يجيو 300 كيلو، 400 كيلو، كيديكرو 400 كيلو، كيديكرو 40 كيلو. على حقاش حتى نتوما السي عزيز أخنوش الوزارة الصيد البحري عاطيه 700 كيلو في الداخلة في شهرين ديال صفرة، وعاطيه في الاقاليم الشمالية 2 طون، 3 طون، طون و600 في صفراء الفلاك. دابا اللي بغيت انا غير واحد السؤال عند دينراش السي عزيز أخنوش، من طرفايه حتى الناظور 40,000 طون ديال زايز، والاقاليم الجنوبية اللي محبوس 3 شهور ونص عطاو فيه 8400 طون ديال زايز. واش هاد الوزارة كتضحك على عباد الله؟ واش كتفلى على عباد الله؟ وبغينا واحد الجواب عند مدام الدريوش، السيدة زكية الدريوشه زايز اللي كتقول رقيق رقيق كاين في الشهر 5 و6 و7، فين هو؟ راه كلشي الرواز ديال la grande pêche كيسبوك، كلشي كيقولوا لك راه انت ما صالحاش، انت يا ولينراش. هذاك ديال لينراش تجمع حوايجو، كتقولوا لعباد الله في الاجتماع في الشهر 7 الشهر 6 لا واه غنزيدوا الشهر، راه كاينه زايز رقيق. فين هو زايز رقيق؟ واش غتوري ليا زايز رقيق؟ انا 30 عام في الحرفة، الخوت راه زايز رقيق ما كيكونش. عندك الشهر 2 و3 و4 و5 و6 و7 و8 ما كيكونش زايز رقيق، ما كيدخل زايز رقيق حتى ل 15 8 الفوق، حتى الشهر 9 الفوق عاد كيدخل زايز رقيق. حنا راه عرفنا ملي قلتي لهم ضحكتي على الناس la grande pêche الصيد الساحلي، قلتي لهم راه باقيها زايز رقيق. هذاك اللي نراش انتم غير كتكتبوها على عباد الله. انتم سديتوا الاقاليم الجنوبية لصالح سعيد اللحية، لصالح المهربين اللي كيعطيو الفلوس للمسؤولين في الوزارة. راه عرفناكم اش كديروا مع سعيد اللحية. الوراق اللي كيشيطوا للصيد الساحلي والصيد التقليدي راه كيتباعوا لسعيد اللحية. عرفناكم اش خدامين مع حسن عكاشة في les pélagiques اللي كيجيب كرامة sépia وكيقولها. السي عزيز أخنوش الله يخليك اعتق القطاع، رجع لوزارة الصيد البحري. راه القطاع فاسد، راه وزارة الصيد البحري فاسد. هذوك الناس اللي جمعوا لك في الداخلة راه غير المهربين ديال زايز، راه ما جمعوا لك المهنيين وعطاو لهم الضوء الاخضر، قال لهم سير دوروا contrebande ديال زايز. راه حاليا الفلايك في بارباس وفي المناطق الجنوبية كيجيبوا 600 كيلو ديال ال sépia، 500 كيلو ديال ال sépia. لاحوا الشباك شهرين باش لاحوا الشباك، ولاحوا الغرار في 3 شهور هادي باش لاحوا الغرار في البحر. راه الغرار ما كيدخلهمش للبر، راه ديما في البحر، راه ديما في البحر. هذاك الشيء ديال الطين اللي ديتي لتما راه غادي ياكلوا منكم غير الفلوس، راه هما غيديروا الغراف، غيديروا الغراف، راه ما غيديروش لك الطين. راه الوزارة كتضحك عليك. السي عزيز أخنوش الله يخليك، خرجوا la grande pêche والصيد الساحلي لقاو كيهزوا غير الحوت خانز كيلوحوه، chalut pélagique اللي كيلوح داك الحوت في البحر، chalut pélagique. عطيتو الطون 600 الباريخات في شهرين، والفلوكات طون 600 في الاقاليم الشمالية. طونو 600 عند الفريك، طونو 600 عند الباركو. الباركو اللي فيه 20 واحد والضرائب والمازوت وهذه طونو 600. ها السيدة زكية الدروش، الله يخليك، راك فاشلة في السياسة ديالك. راك سعيد اللحية واللوزينات ديال الداخله، راك كتبيعوا لهم الاوراق انت يوميا الفيكيكي، كتبيعوا لهم الاوراق ديال l'office. راه les pélagiques، chalets pélagiques خدامين مع نتوما، كتاكسيو لهم السردي بدرهم ونص وكرامة بدرهم ونص، وكلشي الشكامه اللي كيجيبوا les pélagiques كتاكسيو لهم درهم ونص، والحوت كيصيفطوه لموريتانيا وكيصيفطوه للهراويين. وسباب ديال هادشي كلشي انت يا مدام الدروش ومن الفيكيكي. راه خص الفرقة الوطنية تعود للواقع. الصيفوطات اللي دار ليه المندوب مصطفى وجني المخالفات العام اللي فات في العهد ديال لوزير، ستة البركوات عندهم 20 متر ودار في ال titre وداروا 21 متر، وقفهم مصطفى. شديتي الوزارة السيدة زكية الدروش ورخصتي لهم، رخصتي لهم بالفلوس. فين هما دوك ستة الباطيات اللي شد؟ انا بغيت الفرقة الوطنية تهود كاع المناديب، اسفي والصويره وكادير وطنطان ويفني، تهود البطيات اللي هودوا تما. راه التخرويض كاين اللي عنده 12 متر 20 متر. المندوب يدير الاختيار ويدير ال PV ويصيفطوا الوزاره، انت تحت بلا. راه بغينا الملك يدخل في هذا الشيء، يصيفط الفرقة الوطنية لهاد الدواسه ديال الاختياط. الاختياط شي دير ليه 6 الملايين، شي 30 مليون، شي 40 مليون. ال pélagique كيخلصوا 16 مليون. كاين التلاعبات يا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصر الله، كاينه في الاختياط. عاش الملك ولا عاش من خان الملك.